العدمية البراغماتية والسعادة. كل صباح من تنفيق تناخد أهم قرار في حياتي، أنني نكون سعيد في هذا النهار. الأهم هو هذا النهار، داكشي اللي وقع البارح مشى في حاله، وداكشي اللي ممكن يوقع غدا مازال ما وقعش. الكاتب دافيد كوشيري. واحد الشاب بغى يعرف شنو هو السر ديال السعادة، مشى تيدور في المدن والقرى تيقلب على أكثر رجل عنده حكمة باش يتعلم منه. بعد رحلة طويلة وصل للدار ديال واحد الشارف تيقولوا عليه أحكم الحكماء، عايش بوحدو وسط الجبال والطبيعة. الشاب كان تيتوقع أنه غيلقى الشارف عايش في دار مظلمة ما فيها والو. الشاب دخل عند الشارف تفاجأ، الدار زوينة، كاين أثاث، رسومات، آلات موسيقية وكتوبة. الشاب سول الشارف شنو هو السر ديال السعادة. الشارف كان تيدير حركات رياضية، قال ليه ما عنديش الوقت دابا باش نجاوبك، رجع عندي من هنا ساعتين، لكن ما تبقاش تستنى هنا. هز من الكوزينة معلقة صغيرة، دير فيها شوية ديال الزيت وسير طلع للجبل ضرب دويرة، ما تخليش الزيت تطيح من المعلقة. الشاب دار داكشي اللي قال ليه الشارف، خرج طلع للجبل وعيني حاضين الزيت في المعلقة. بعد ساعتين رجع لقى الشارف تيتسناه. أمضرة، شفتي قوس قزح؟ شفتي طيور الجنة؟ شفتي الورد الأحمر؟ الشاب ما شاف والو حيت كان مركز مع الزيت. الشارف قال ليه عاود رجع وشوف شنو كاين في طريقك. في المشية الثانية تفاجأ الشاب بالمناظر الرائعة اللي ما شافش في المرة الأولى، بقى بالو سارح معاه تنسى الوقت. بعد ساعات من الدوران رجع لعند الشارف وعاود ليه بالتفصيل كاع داكشي اللي شاف. قال ليه الشارف مزيان، ولكن فين الزيت ديالي؟ الشاب طلع على المعلقة لقاها خاوية. سر السعادة هو أنك تشوف الجمال كامل ديال الحياة، ولكن ما تنساش الزيت اللي في المعلقة. الزيت هي الواجبات، الدراسة، العمل، الأسرة والمجتمع، والجمال هو كل ملذات الحياة. في قاعة الانتظار الوجوه ديال الناس كل مرة مرسوم عليها إحساس مختلف، مرة بنادم ناشط، مرة مخنزر طالع عليه الخز للراس، المورال مرة طالع مرة هابط. كاين اللي على سبة دغيا تيقلب من ضحكة لتغبيشة، وكاين اللي تيغوت بالبكا ولكن غير تبتسم في وجهه تيبتسم. كاين اللي ديما معنكش وخا يطرى اللي طرى، وكاين اللي ديما مفروح. شنو هي السعادة؟ سؤال صعيب. سول راسك وشوف شنو الجواب اللي غيجيك في عقلك. ربما غتفكر في حياة زوينة، ربما غتفكر في والديك وحبابك، ربما غتفكر في الفلوس والخدمة، ربما الشهرة، ربما الجمال وزيد وزيد. تقدر تكون فكرتي في راحة البال. هذه الراحة النفسية أرضية لا بأس بها باش نفهموا السعادة، لأن قاع داكشي اللي ذكرنا في الأول الهدف ديالو هو نكونوا مرتاحين، بغض النظر على أن ماشي ديما داكشي اللي تيسحبنا غيحقق لنا الراحة فعلا غيحققها. في الحقيقة ما كاينش شي حاجة سميتها السعادة، كاين لحظات السعادة. كعدمي براغماتي خصك تكون قناص ديال هاد اللحظات، تحاول دائما تطلع النيفو ديال الراحة وتنقص النيفو ديال الألم. كل واحد فينا عنده واحد المستوى ديال الراحة، بين قوسين تقدر تسميه مستوى ديال السعادة، تيبقى ديما يرجع ليه. كاين فترات قصيرة اللي تيطلع أو تيهبط فيها، بحال إلا مات لك شي حبيب أو شريتي طوموبيل أو تهرستي أو تزوجتي، يوقع اللي وقع ديما غترجع للمستوى القديم. نقولوا مثلا أن المستوى العادي ديال الراحة أو السعادة ديالك هو 5 في سلم الراحة من 0 إلى 10. نقولوا أنه دفعتي باش تاخد فيزا لنيوزيلندا ورفضوها ليك، شنو غيوقع لداك مستوى السعادة؟ أكيد غيهبط، يقدر يهبط ل4 أو 3 أو حتى 0. بالمقابل إلا نجحتي في امتحان أو دبرتي على شي همزة أو قبلت فارس أحلامك طلب الصداقة، غيطلع مستوى السعادة. هاد الطلوع والهبوط كيف ما قلنا مؤقت، وخا تطلع ل10 مع الوقت غترجع لخميستك 5، وخا تنزل للزيرو غتعاود تطلع. إلا بقيتي عاقل من كنتي صغير فقير حقير، كنتي تتقول مع راسك أنك إلا شريتي بيكالا غتكون أسعد إنسان في الوجود. صافي لا تعاسة بعد اليوم، نهار سهل عليك الله وجابت لك خالتك من الطاليان حديدة وجوج روايض، ما قداتكش الأرض بالفرحة، مستوى السعادة كان أكيد 10. غير داز الشهر والصرف الفرحة طارت،
كلشي ولا عادي، مستوى السعادة رجع فين كان. هادشي مازال تيتعاود واخا كبرتي. اللي تبدل هو الأحلام ديالك، وليتي باغي آخر آيفون، باغي تكمل قرايتك، باغي تمشي للخارج. داكشي اللي وقع مع البيكالا غيوقع حتى مع هادو. سؤالك المشروع دابا هو، إلا كنا غنرجعو ديما لمستوى السعادة ديالنا، شنو دور العدمية البراغماتية؟ كاين جوج أهداف غتوصل ليهم عن طريق العدمية البراغماتية. الأول غيتحقق بالزربة، والثاني خاصو الوقت. اللي غيجي بالخف هو أن الفترات اللي غادي يطلع فيها المستوى غتكتر، واللي غيهبط فيها غتنقص. والحاجة الزوينة اللي غتوقع في المستقبل هو هاد المستوى العادي براسو غيطلع. يعني إلا كانت 5 تولي 6، ولا 7 كاع.